السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، هادشي اللي بغينا. كما كتشوفوا البنات، عندي هنايا المقادير ديال كاب كيك. الدراري المدرسة كيجيو ساهلين وزوينين، غير بيضة وحده. هانتوما خليكم معايا، غادي بيضه، ها هي عندي هنايا بيضه. في المقادير عندي بيضه، كاس ما عامرش ديال سنيده، كاس ديال الحليب يكون دافي ما يكونش من الثلاجه، كاس الا ربع ديال الزيت، خمارة ونص و vanille. وهاد الشكلاط هذا غادي نديرو في الوسط ديال ال pancake، cupcake، سمحوا لي. وعندي هنايا الطحين force. بسم الله، غادي ندير بيضه. كيجيو البنات زوينين ساهلين، ديروهم ولادكم من المدرسه. عندي هنايا كاس ديال سنيده تكون ما عامرش، ندير واحد شوية ديال الملحه، غير شويه، وواحد ال vanille. الفران راه عندي déjà كيسخن. بسم الله، غادي نطربو هذا حتى يولي الشكل ديالو بيض. هانتوما حتى ولا الخليط بيض كيتلج. هانتوما غادي نديرو هذا الكاس اللارو ديال الزيت وحنا كنطربو غير بشويه. القايلين الى قالوا. غادي ندير هاد الكاس ديال الحليب. والهم. غادي نحيد دابا هاد الطراب. انا صفيت مع ربي. غادي ندير دابا الطحين، عندي كاس هنا ديال الطحين. ستاتهم. هو كاس ونص كيهز ديال الطحين، يعني مع كل واحد والطحين اللي عنده في الدار. يزيدوني والمعبود الله. انا كنطرب غير بهذا، هو راه عندي الطراب غير مع نجلطو. غادي نجيب الخل البنات، نسيتو. غادي ندير نص كاس ونشوف. غادي نزيد مع هذا خمارة ونص، الخماره الاولى، غادي نزيد غير نص، ما غاديش نكبو كله. بقاو تعربلو البنات الخميره ديالكم هو الطحين، شوفوا كي داير، هاك كيكون داير في داك الحبيبات. كيجي زوين هذا الكاب كيك البنات. غادي نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الخل. الخل البنات غير باش كيهشم تالي وصافي، باش كيهشم. غادي نجيب هاد ال moule، هاني درت فيه الكويغطات. غادي نجيب هاد المعلقة هادي، المعلقة هادي كان عندي شحال هادي قدام، ما عرفت دابا واش مازالين ولا. ديال التقده ديالها بحال هذيك الاخرى ديال les glaces باش كنهزوهم. نجيبها من حداكم. غادي ندير غير معلقه هي الاولى، وعاد ندير الشكلاط، وعاد نزيد فوقها العجينة الاخرى اللي بقات لي. ها هانتوما الشكلاط غادي نديرو هنايا. نزيد نكملو، ما تعمروهمش البنات بزاف، خليو لما شوية ديال السباس باش غادي يزيدوا يتنفخوا. غادي نمسح دابا هادي، بقات لي شوية ديال العجينة غادي نكملها هنايا، ماشي 3 د الحبات ولا ما كاملينش، المهم كيخرجوا شي. هادي فيها غير 6. انا راه ما عندي المولات. نقادوه باش ما يميلوش. مازال ولا العجينة هنا. هادو ما غاديش ندير فيهم الشكلاطه البنات. هانتوما خرجوا لي 12 14 16 18 اللي خرجوا لي. دابا غادي ندخلهم للفرن. بسم الله. الفران البنات كيكون سخون من قبل. هانتوما البنات بعد ما طابوا لي راني خرجتها، جاو محمرين وغزالين. الطاوه هذه الاولى وهذه الثانية، يجيو زوينين منفوخين البنات. وني خليهم حتى يبردوا سخونين. انا حيدت هذه، ها شتي كي كيجيو محمرين جاو غزالين. غيبردوا نخليها معاكم. عرفتي سخونين سخونين البنات، غير جربوهم البنات لولادكم، العيالات، الميمات، قديانه. يلا ما تنساونيش البنات باللايك، الله يجازيكم بخير. لا غير جربوهم والله الا على حسابي زوينين. هانتوما غير بيضة وحده خرجوا لي 18، 12 على 6 هي 18، بيضة وحده. يلا بسلامه عليكم. كما كتشوفوا البنات انا غادي نحل وحده معاكم. هاي بغات كاع تحل. هانتوما البنات شي كي كيجيو رطبين وهشاشين. ها ها وما تنسونيش البنات باللايك، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا.